السلام عليكم بنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ واش اخباركم؟ هانيين؟ نتمنى لكم تكونوا بخير وعلى خير يا ربي، وسهل عليكم مولانا الكريم ان شاء الله بالخير والتيسير وبالرزق بالصحة والعافية ان شاء الله. يكون عليكم هذا الفال ايجابي وبالخير يدخل عليكم ان شاء الله يا ربي. بنياتي البيضاء، تسمحوا لي ما لحقتش لكم فيديو قريب مع الحنطيه، ظروف العمل وصافي. البنات راكم عارفين هاد العواشر كتكون شوية ديال الخدمة، والله يصوب والله ييسر الامور لكل واحد ان شاء الله يا ربي. الله يسهل عليكم ويفرحكم ان شاء الله. عقدي نيتك البنت البيضاء ان شاء الله، اليوم فال ديالك فال يكون خير وفال ايجابي ان شاء الله عليك. لا اله الا الله محمد رسول الله، بسم الله توكلنا على الله. الله يسلمك. الله لا اله الا الله محمد رسول الله. بنتي البيضاء، والبيضاء البيضاء اللي كان عندك شي حاجة في العتبة ديالك، كان جمع او كان فرح او كانت حاجة زوينة ما شاء الله، فرحاتك ونشطاتك، ولكن من بعد شوية تنكدتي، سمعتي هضره، سمعتي كلام ما عجبكش. الحمد لله والشكر لله، ما تخافي والو باذن الله، كلشي فايت كلشي دايز، واللي دار فيك شي حاجة ربي كيبين فيه العلامة. لا اله الا الله محمد رسول الله. بنتي البيضاء اللي قاطعه البحر، لان خرجت ليا القاطعة البحر، قاطعه البحر، مريضه وضايمه ومهمومه، باكية على نجوم الليل، باغية ديري شغل، باغية ديري شي حاجة ديال رجال الله، واقفة ما قادراش، مكتفه، يديك ورجليك مكتفين، ما عارفه ما ديري، ما عارفه ما تقدمي ولا ما توخري، واقفة في بلاصتك، انت مريضه والله اللي تيعلم بيك، عظامك مدقدقين مطحطحه، ما قاده لا تهزي يد ولا رجلتي، الله اللي تيعلم بك. اش غنقول لك بنتي؟ مازال ربي غيفاجئ عليك، ومازال غتيسر الامور، مازال غتلقاي حل لشغلك او حل لجوادك باذن الله. لا اله الا الله محمد رسول الله. غير غتديري شي حاجة ديال البخور او تباطيل او شي حاجة، ربي غيفاجئ عليك باذن الله. لا اله الا الله محمد رسول الله. عفوا البنات، التليفون ما بغا يسكت. الله لا اله الا الله محمد رسول الله. بنتي البيضاء، البيضاء، الهضرة والكلام عليك، الغيط عليك، ما شاء الله تبارك الرحمن، ما فيك ما يتعب، كل شيء كاملة مكموله ما شاء الله، ولكن الزهر عندك ناقص، يعني كتقولي زهري قليل، هو زهرك شوية ماشي قليل، راه الزهر عند الله سبحانه وتعالى، غير انتي معيونه ومحسوده، عندك العين وعندك الحسد وعندك الغيرة من الناس، هي اللي وقفات لك حالك، كتكوني غادية مقاده حتى صافي حتى كتوقفي، ما كتعرفي راسك شنو بيك، كتغيري، كتبدل الاحوال ديالك، الوجه ديالك اللون ديالو كيتبدل، مرات زراقي، مرات صفاري، مرات زنكي، مرة اللون كيمشي منك يولي شاحب، كل مرة وكيفاش كيكون عندك الحال ديالك. وحتى جوادك عندك، حتى جوادك بنات الجواد اللي عندكم جواد، يعني هاد الشهر ديال الجزانه ما شاء الله تبارك الرحمن، راكم محالتكم والله اللي كيعلم بيكم، هادشي كله غادي يفوت، هادشي كله غير ساعة دوزيها ديال الجواد والصلاة على النبي ان شاء الله يكون على خير. بنتي البيضاء، البنت البيضاء اللي عندك شي حاجة في طابله المخزن و كان عندك فيها غيار، كان عندك فيها مشاكل، ضمتي عليها وبكيتي وتفقستي، ماشي بكيتي تفقستي، حسيتي بواحد الحقره، حسيتي بواحد بحال ما خديتيش حقك، ما كملتيش الحق ديالك كيف انت بغيتي، خديتي شي حاجة ما خديتيهاش وبقى فيك الحل، يعني داكشي اللي كنتي ناوية في خاطرك واللي انت اصلا كنتي دايرة عليه حساب خرج لك ماشي تاليه، ولكن باذن الله كاين العوض باذن الله عند الله، راه مازال تعوضي ومازال يكون الخير. لا اله الا الله محمد رسول الله. ان شاء الله عندك طريق تديك وطريق تجيبك، كاينه عمره او حج باذن الله، كلشي ديال الله سبحانه وتعالى، عمره او حج غادي يكون عندك بالخير وبالتيسير. غتفرحي عليه، غتغير عليك الامور، غتجي وحده اخرى قلبك هاني، يعني غتجي صافية ما شاء الله. لا اله الا الله محمد رسول الله. مازال مكتب عليك الله ان شاء الله واحد الحاجة اللي هي مثلا نقول لك شي حاجة، شي ورقة، شي حاجة غادي تطبعيها غتكون عليك بالخير، شي حاجة زوينة مكتبه عليك الله غادي تدخلك حتى العتبة ثقيلة. شوفي انت اشنو في خاطرك، اشنو ناوية في خاطرك، راه غادي يوصلك باذن الله، غادي يكتب عليك الله مكاتب الخير باذن الله. حبيبتي اللي عندك المجمع البيضاء، اللي عندك المجمع مقاديه غرض، انت عداويه ولا غير فيك حتى حاجة ما قديتيها، ما قاديتي المجمع ديالك، ما قاديتي جوادك، ما قاديتي راسك، انت مخربقه مشكلة مغيرة في حياتك، ما عارفه ما تقدمي ولا تبخري، واقفة في بلاصتك. هذا يقول لك هكا وهذه تقول لك هكا، وحتى حاجة ما شديتيها، تخربقتي في حالك، تخربقتي لان ما وصلتيش لداكشي اللي انت باغاه او داكشي اللي خصك ديري. في نفسك كتقولي القديم، في نفسك كتقولي لا غيضحكوا عليا، غادي يديروا ليا، غيزرفوني، غادي نوقع في مشاكل، غادي نوقع مع الجواد، ما غاديش نكون مزيانه. يعني هنا كتلقاي واحد الصعوبات باش انك غتوصلي لذاك الحل اللي انت خصك توصلي ليه باذن الله. راه غيكون الفرج، لا بد ما يكون الفرج، لا بد ما تغير عليك الحال، لا بد ما تقادي شغلك مع مواليك، لان انت راكي بنت الجواد وراه عندك الطابع وانت عندك الطابله، يعني عندك المجمع ديالك كله مخربق، وشكون اللي كفالك المجمع خربقوا ليك، هذا ما كان. شوفي راه منك فيك، يعني ما كاينش شي حد اللي غادي يوصل لك المجمع ديالك الا اللي تيعرفك او اللي كيكون معاك في العتبة او في الزاوية ديالك. المجمع ديالك مشات لك منه شي حاجة وضمتي عليها وبكيتي عليها، خليهم يديو، ما عندهم ما يصوروا، هذاك غا كيبقاو غير تواب او طروفه او سمعتيني، يعني غاتوب، ما تخافيش منه، الخوف من الله سبحانه وتعالى. جوادك اللي عندك بالطابع راهم عندك بالطابع، يجريو ويجاريو ومخليهم يديروا، ما عندهم ما يصوروا منك. الا عندك الطابع وبنت الطابع ديال بصح. البنات سمحوا لي، راه هادشي علاش ما كنبغيش ندير فيديوهات. لا اله الا الله محمد رسول الله. هادشي البنات علاش ما كنبغيش ندير فيديو هكايا مع الصباح، والله انا الصباح هذا كندير لكم هذا الفيديو، ما ملي كنبغي نخدم التليفون ما كيزكاش، كيبقى بنادم تيتواصل معاك، فما غاديش نقدر ندير فيديو. donc انا دابا غنخدم معاكم واللي ليها راه كل نهار كنقول غنحط الفيديو ما كنقدرش، كيجيو الناس او كيتواصلوا الناس، راه ما كيمكنش ليا ندير لكم فيديو. هادشي اللي كاين. لا اله الا الله محمد رسول الله. بنتي البيضاء كيف قلت لك المجمع ديالك ما شاء الله زوين، غير هو موقف من الحسد ومن العين ومن مواليك ما مقاداش معاهم، مخربقين. هادشي اللي كاين، غتقاديهم وغتيسر لك الامور باذن الله. الله لا اله الا الله محمد رسول الله. بنتي البيضاء دافعه شي حاجة على طابله المخزن، خدمة او عمل او شي حاجة، غتكون عليك بالخير ان شاء الله. راه غتسمعي على اخبار الخير، غادي تيسر لك الامور وغتسمعي اخبار الخير باذن الله. البنت البيضاء المتزوجة، كتقولوا لي البنات بزاف ما كتهضريش على المتزوجة، انا راه كنهضر على كل شيء، راه الفن بصفة عامة، سواء عازبه او متزوجة او مطلقه او ارملة، راه مادام كنهضر على البنت البيضاء راه بصفة عامة. لا اله الا الله محمد رسول الله. كانوا غيارات، مشاكل، دخلوك من الاول ديال هذا ديال شعبان، دوزتي شعبان، دوزتي رمضان، وهذا الشهر راه كنتي باقه في المشاكل، باقي عندك الصداع وباقي عندك الغيار مع مول الدار ديالك، مع الاسرة ديال الراجل ديالك، مغيرين، مشاكل، الخطر ما كاينش، صداع والغيار كلها وقيته، كل صداع كتنوض عندكم كل شوية كتنوض عندكم الروينه في العتبة ديالك. انتي ما بقيتيش حامله راسك، ما بقيتيش حامله هاد السيد، وليتي باغا غطاجي وتهربي، لان كاين سحر تفارق بيناتكم. دايرين لكم حاجة خايبة يعني بيناتكم، ما كتشاموش، ما كتشوفوش بعضياتكم، لدرجة ان الكلام تقطع او اللغة مقطوع، كل واحد كيشد قنت. وفي هذه الحالة نتوما مرونين، ما عندكش الخاطر. بعض المرات كتبغي تهربي وتخلي كل شيء وراك، سواء وليداتك، سواء اسره ديالك الصغيرة كلها، كتبغي تخليها وتزيدي. ولكن نقول لك بنتي، سيري جري على راسك، بطلي، لان انت راك يدك مكتفين كتفين لك يدك، ما تخدمي، ما ديري حتى شي حاجه، تبقاي واقفه. سيري جري على راسك هو الاول وبطلي وقادي امورك. باذن الله غترجع المياه لمجاريها وغتنفسوا، ما غيبقاش هاد المشاكل، لان عندكم غيار كبير. راه مده ديال 3 شهور او 4 شهور وانتم مغايرين. الله يدير لك اللي فيها الخير والله يصاوب لك بنتي البيضاء، ربي غادي يكون معاك. حتى دوك اللي اداوك او محنوك او داروا لك السحر، فغادي يرجع عليهم باذن الله. وكاين اللي بادي فيهم، كاين اللي بادي الكارما عليهم وكتفرجي فيهم. وتا دابا راه غنقول لك غتفرجي ان شاء الله وغادي يبان لك كل شيء باذن الله. ما تخافي حتى شي حاجه، باذن الله كلشي غتيسر لك الامور وغتفرحي وترجع المياه لمجاريها، وانتي تكوني الرابحة وانتي القوية فيهم، قوية والله سبحانه وتعالى، يعني قوية عليهم بالايمان ديالك وبالعزيمه. ما ديريش الحوايج الخايبة وربي غادي يشافيك ويعافيك ويعطيك حتى يغنيك باذن الله، وييسر لك الامر ديالك مع الزوج ديالك ويصلح حالكم باذن الله. الله لا اله الا الله محمد رسول الله. حسابك بنتي غادي تقاد بجهد الله، الحساب ديالك غادي تقاد بجهد الله، غادي تيسر لك الامور وغتفرحي ما بين الاوقات. غادي يكون عندك فرح، غيكون عندك واحد الاطمئنان في القلب ديالك لداكشي اللي تمنيتي وبغيتي راه غتوصليه. غادي تيسر الامور من جميع النواحي. انت انسانه طيبة وربي غادي يعطيك حتى يغنيك، وربي راه واقف معاك ما شاء الله، حتى جوادك واقفين معاك. البنت البيضاء مادة يدك الحنة، ربي غادي يسهل عليك ويفرحك. راه مازال عندك ان شاء الله الخير، مازال غادي يكون عندك شي حاجة في العتبة، ومازال غادي يكون عندك الفرح وغتيسر الامور ان شاء الله. العقدة اللي عندك راه غادي تفك باذن الله. شوفي واش كديري شي تباطيل شي حاجة راه زينة، كملي بها ما توقفيش. لا اله الا الله محمد رسول الله. العين والحسد غالب عليك البيضاء، العين والحسد غالب عليك. عرفتي قلبي ضرني انا والله العظيم. شوفي حبيبتي، العينين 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 العينين، هكا هكا كتدخلي بالعين كتخرجي بالعين. لو كان صابو ما عرفتش شنو يبقشوا عليك باش يبحثوا عليك باش يعرفوا اشنو عندك في الداخل ديالك، راه ما وصلوش ليه. تيقلبوا عليك من تيساع، يبحثوا عليك من تيساع، تيبغيو اخبارك، كيبغيو يعرفوا عليك كل شيء. الحمد لله انت انسانه مزيانه، ما تخافيش، ربي معاك وربي محاميك باذن الله. حتى حاجة ما غتوصلك بجهد الله، هي كيوصلك غير التشاش وكيمرضك. اما لو كان وصلك كل شيء ما شاء الله فين غتولي. ولكن ربي كبير وربي معاك، ربي حنين كريم ما كينساش العباد ديالو. بنتي اش غنقول لك، الله يدير لك اللي فيها الخير، والله يعطيك باذن الله الخير والتيسير، ودوك اللي اداوك الله ياخذ فيهم الحق. هذا ما كان. كتلقاي الرشان في الباب العتبة، وكاين حتى اللي عنده المحل حلاقه او خياطة او شي حاجة، كتلقى الرشان في المحل ديالها، يعني بواحد الطريقة لا حول ولا قوة الا بالله. ما تخافيش بنتي، ديري التباطيل ديالك، ديري التباطيل ديال التسياق، حيت راه كاين البنات التباطيل ديال التسياق ديال المحلات ما شاء الله تيكون زين، يخليك ان شاء الله نقية، حتى حاجة ما تبقى عندك. لا اش غنقول لك البنت البيضاء، ما نقول لك والله. الله لا اله الا الله محمد رسول الله. حبيبتي راه المجمع عندك راه زين، شوفي المجمع ديالك ما شاء الله كيفاش تجمع عندك، المجمع زوين ما شاء الله تبارك الرحمن. قادي شغلك مع ماليك، عندك ماليك، عندك شغلك زوين، وانت عارفه ما نحتاجش نقول لكم البنات اللي كتذبحوا ولا اللي كتهدي ولا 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 ولا، كل وحده عارفه اشنو عندها. وكل وحده عارفه جوادها اشنو كدير ليهم. فقضيو غراضكم وديروا داكشي اللي موالفين كديروه باذن الله، وربي غيسهل عليكم. اللي عندها الجزاره في هذا الشهر او جزار السودان او راه غتيسر الامور ان شاء الله. غير قادوا مع ماليكم. اللي عندها جواد، اللي ما عندهاش ما تحاولش تدخل لهذا الميدان. هذا الميدان صعيب وهاد الحالة راه واعرة البنات. راه انا راه تنقول، انا بعدا راه تنقول على نفسي، انا نحطو بالي ويهزوه جديد كاع اللي كيتشفى في شي واحد. هذا ما كان، هذا راه غا مرض، راه ماشي عظمه غنتباهاو بها او لا. هادشي عطاه لينا الله، مرحبا به، ما عندنا ما نديرو. تنتمناو العفو من عند الله سبحانه وتعالى، يعفو علينا الله يا ربي. البنت البيضاء كيف قلت لك، جوادك شغلك ما شاء الله تبارك الرحمن. كتباني ليا نقية في الخشبة ديالك، وكتباني ليا نقية في الحال ديالك، لان الحال ديالك نقي ماشي خايب. وباذن الله راه غتسخر لك الامور وغتيسر لك الامور مع جوادك. غير قضي الغرض. هنا كتبانوا ليا كاين عندك 3 ديال الزيارات غديريهم وغتفاجئي، وعندك الذبيحة، ذبيحة في الذبيحة. شوف شكون اللي كتذبح، بلا ما نبقى نقول لكم هادشي حتى هو راه ما شاء الله. الله يسخر لكم والله يسر لكم. هذا ما كان، الله يعفو علينا وعليكم تاني. انا راه كنطلب العفو البنات، نتوما دعيو معايا، كنطلب العفو يا ربي تعفو، يا ربي تعفو. لا اله الا الله محمد رسول الله. حيت الحال صعيب البنات، الحال صعيب البنات، والله حتى صعيب قسما بالله الا الحال راه صعيب بزاف. واللي ما عندوش الحال ديال بصح راه ما غيحسش بهادشي اللي عندنا. هادشي اللي عندنا حنا راه وارثينه من جدودنا، وانا راني كابره بيه، يعني زايدة بيه، ماشي غنقول لكم حتى كابره بيه. انا ما عشتش الطفولة ديالي، عشت الطفولة بالملوك باش تكونوا فاهمين. انا مملوكة من الصغر ديالي ابا عن جد، والحمد لله. وتنقول الله يعفو عليا هادشي اللي كاين، لان راني ضريت في الصحة ديالي بزاف ديال الحوايج تيوقعوا ليا بزاف. كي انا كي نتوما، راه نتوما اللي عندكم الحال ديال بصح وعندكم جوادكم ديال بصح راه كتضروا في الصحة، هذا خصكم تعرفوه. واللي تيكون زهري كيكون عنده دائما العين كتشد فيه بزاف. حبيبتي البيضاء راه العلم ديالك مازال غيوقف باذن الله، وغتسخر لك الامور، ومازال ربي غيسهل عليك في فلوس ان شاء الله. كي كنقولوا حنا الجواد القشور باذن الله ربي غيسهل عليك، وقشور غليظة وكبيره ما شاء الله. داكشي اللي تمنيتيه غادي توصلي باذن الله، وغادي تصحي وغادي تولي بخير. هاد la période هادي كتكون البنات ما شاء الله راه تتكون فيها مع كيكونوا الروحانيات طالعين وتيكونوا الدائرة الحمراء، وهذا تي بنادم اللي عنده كيمرض في صحته، كيولي باغي يزور، كيولي باغي يدير الشغل ديالو، كاين اللي ما كيدير والو وكيمرض. فلهذا الله يعفو علينا وعليكم يا ربي، والله يشافي كل من هو مريض، الله يشافي كل من هو مريض. هذا ما غنقول، هذا راه مرض، انا ما نعتبروش شي حاجة كنتعزز بها ولا كنتفتخر بها، راه مرض عطية لينا الله. مرحبا. لا اله الا الله محمد رسول الله. كيف قلت لك البنت البيضاء مازال ربي غيسهل عليك، وعندك تقطيع البحر باذن الله. اللي ما قاطعش البحر يعني اولا، حيت هنا كتبان ليا وحده قاطعه البحر كتمشي وتتجي، ولكن مني جيتي تحبستي اولا مني مشيتي تحبستي، مازال غيطلق السراح ومازال غتقطعي البحر عاود تجي للبلاصه اللي كنتي فيها، اولا غتمشي للبلاصه اللي انت خدامه فيها باذن الله. ربي غيسخر لك ويسر لك الامور ان شاء الله. عندك بالخير. بيضة وسمر ما شاء الله، عندكم حب، عندكم زواج، عندكم خيره، عندكم اطفال باذن الله. غادي يكون عندكم تريكه بيناتكم. بيضة واسمر، بيضة واسمر ما شاء الله تبارك الرحمن. كاين حب كبير بيناتكم، كاين ان شاء الله الزواج، كاين الخير وكاين التيسير وكاين التريكه بيناتكم باذن الله. كاين بيت جديد باذن الله غادي يكون عليكم بالخير. بالنسبة للبيضه والحنطي، كاين اسمر وكاين حنطي وكاين بيضة مع ابيض ما شاء الله. يعني بانت لي طاقة ايجابية ما شاء الله. راه كاين رجوع ما بين البيضة والحنطي، وكاين صلح ما بين البيضة والابيض. حبيب ديالك او خطيبك او الزوج ديالك، راه كاين الصلح وكاين الرجوع. والحنطي مع البيضاء ان شاء الله غيكون الخير. لا اله الا الله محمد رسول الله. حيت هاد الدورة الدجاج بان ليا الاعلام ان شاء الله واقف عليكم كاملين باذن الله، اعلام ابيض. بالخير والتيسير. الله لا اله الا الله. واحد النقطة البنات غنعطيها لكم، هاد الفال ديال الدجاج قسما بالله العلي العظيم راه غنقولها لكم وانتم صدقوا او ما تصدقوش. هاد الدجاج هذا راه ما كاين عند حتى شي واحد اللي كيدير فيه الفال، هادي بعدا باش تعرفوا، لان الجواد ما تيعطيوش الفال في الدجاج، تيعطيو كارطه، كيعطيو تسبيح، كيعطيو الوداع، تيعطيو داكشي ديال البحراويين. المهم كاين بزاف ديال الامور، غير هو الدجاج راه ما كيتعطاش. الدجاج راه انا ماشي تعطاني، غير باش تكونوا فاهمين، انا درت خلوه مع جوادي وعزيز عليا الدجاج، نكون واضحة معاكم، عزيز عليا الدجاج، وطلبت الله وطلبت جوادي ولاد خليفة ولا لا عيشه الخليفيه يعطيوني نخدم في الدجاج، واستجاب الدعاء وعطاوني خدمت في الدجاج. انا كنرتاح في الدجاج، كيجيب لي واحد الطاقة ايجابية، وحتى اللي كيجيو عندي للزاويه راه كيخدموا الدجاج، راه اللي دخل الزاوية كيحط يديه في الدجاج وما شاء الله تبارك الرحمن، قسما بالله الا فيه واحد البركة وفيه واحد الطاقة ما شاء الله. انا تنقولها لكم لان كنشوف بزاف ديال الناس ولاو كيديروا الدجاج ولاو كيديروا فوق منه الكارطه ولاو ما شاء الله. ما عندي ما نقول، خليهم الله، كل واحد الله يعاونه. انا ما كنحسد حتى شي واحد، غير هو باش نوضح لكم راه الدجاج ما كيتعطاش. انا راه درت سميتو، درت خلوه مع الجواد ديالي، يعني ما غاديش نبقى نشرح لكم كيفاش تتعطاني، راه المهم بواحد الصعوبة باش خديت انا هاد الدجاج ندير فيه يدي هكا جوادي هكا. انا كنبغيه، كنحماق على الدجاج، نجيكم من الاخر. انا راه ما عجنتش الدجاج يوميا ما كنرتاحش، ملي كنعجنو كتعطيني واحد الطاقة ايجابية، والحمد لله السلبيات كتمشي، بحال فيه شي بركة، الله اعلم. هادشي اللي كاين، انا تنقول الله اعلم، كل واحد تياخذ على قد فهمو قد نيتو قد هذا ما كان. نكملوا معاك البيضاء حنطيه، وقالت هي غنديروا لها فهم. لا اله الا الله محمد رسول الله. شوفي حبيبتي، وقسما بالله الا المجمع عندك زوين، هذا ماشي مجمع تاع الجواد، مجمع عندك انت غيكون عندك في العتبة، غيكون عندك فرح، غيكون عندك خير، غادي يكون عندك ما شاء الله. وكاينه اللي باغية تشري شي ارض، لان هنا كتبان ليا كاينه ارض باذن الله غتدخل عليك بالفرحه، ارض ما شاء الله جاية مربعه ما شاء الله، غتيسر وغتفرحي فيها وغيكون عندك فيها الخير. حبيبتي البيضاء، مازال عندك ان شاء الله ملاقات مع واحد المراة متوسطه العمر، عامرة، ماشي طويلة ماشي قصيرة، عندك معاها شي affaire او شي خدمة او شي عمل باذن الله بالخير والتيسير، داخلين لك فلوس فيه، داخلين فلوس كبيرة فيه ما شاء الله، غتيسر الامور بينك وبين هاد السيدة. راه انت طالبه الله وباغيه ان شاء الله الخير، هما ليك غيطبعوا لك مع هاد السيدة وغتيسر الامور. وعقلي على هاد الهضرة اللي قلت لك. اعلام الخير، اعلام الخير، اعلام الفرح كيوقف عندك اختي. اعلام الفرح باذن الله عندك جمع مع اسره اللي مفرقه على الاسرة ديالها، عندك اسره ديالك، امك، باك، اختك، خوك، شي حاجة كان جمع بيناتكم وتشتت اللامه بالسحر بالعين بالحسد، غادي يرجع المكب كيف ما كان، ولو ناقصين شي حوايج، اب ام مفارقه الحياة، غادي مازال يتجمع المكب بيناتكم وغادي الخاوط تلم وغادي يكون الخير، لان كاين حسد وكاين تفريق بيناتكم. باذن الله غتيسر الامور، الاعلام ديالكم غادي يوقف البنات البيضات، عقلوا على هاد الهضرة. واللي عندها شي حاجة دافعاها رزق، يعني دافعه رزق لشي حد او مسلفه شي حد او عاطيه الفلوس ديالها لشي حد او داخله بشي شي شي يعني شي مبلغ كبير مع شي حد في شي خدمة او لا، ربي غيفيض عليك الخميره، لان كاين الخير. حتى اللي مسلفه ربي غيسهل عليك، غادي يجيوك فلوسك وغادي يدخلوك بالفرحه باذن الله. ما شاء الله عليكم تبارك الرحمن. بنتي البيضاء هنا غنحبس عليك وغنقول لك سيري الله ييسر لك والله يفرحك والله يعطيك حتى يغنيك. وما تنساونيش من ال partage البنات، وما تنساونيش من الدعم ديالكم ومن الكومونتيرات الزوينة. والله يسخر ليكم وييسر ليكم ويفرحكم ويعطيكم حتى يغنيكم. وسمحوا لي البنات، قسما بالله غير الليلات عندي، الليلات هاد الايام بزاف ما شاء الله ديال الناس وديالنا وديال هادشي، علاش انا ما كنقدرش ندير لكم فيديوهات بزاف. راه نتوما عارفين غتعذروني، واللي جا عندي راه كيعرف، كيقول لي حنا كنسمعوك في الفيديوهات ومني كنجيو كنلقاو الواقع شكل اخر. يعني ما الحمد لله ما كنخسر مع حتى شي واحد، واللي جا عندي كيتقضى لي الغرض ما شاء الله. واللي جا عندي سواء امراة او راجل، غير هما الرجال راه ما تندخلهمش البنات للعتبه، يعني للزاويه عندي كنخدم على الاونلاين. اما بالنسبة للبنات او العيالات مرحبا بهم. هادشي اللي غنقول. انا كنفتح غير مع العواشر فاش كنفتح استقبال باش نستقبل الناس، اما في الايام العادية راه ما كنستقبل حتى شي واحد، كنخدم اونلاين. هادشي اللي كاين البنات. الله يسخر والله يسر والله يجعل ربي يكون معانا ومعاكم، والله يجعل هاد العواشر ان شاء الله تدخل علينا بالصحة والربح والتيسير والرزق وزيد الرزق وتفيض الخميره عليا وعليكم وعلى الجميع. والله يعفو على اي واحد مريض، الله يشافي اللي هو مريض والله يعافيه والله يعطيه حتى يغنيه يا ربي. واللي حامل الله يفك سراحه، واللي مسجون الله يطلق سراحه، واللي باغية شي حاجة الله يوصلها ليها ويناولها لها. انا كندعم معكم في كل فيديو، الله يسخر لكم حتى نتوما تدعوا معايا، الله يسهل عليكم البنات البيضات. ان شاء الله فيديو اخر ان شاء الله عما قريب ان شاء الله، ما غاديش نقول لكم امتى، ولكن الوقت اللي غنفرغ كندير لكم فيديو، والله يسهل عليكم.